السلام الدراري، ça va؟ كلشي مزيان؟ بخير؟ نتوما لاباس؟ So هذا فيديو غنهضروا على ال cloud. Donc هذا الفيديو كتستمر في السلسلة ديال ال microservices. و donc هضرنا على شنو هو ال microservice، هضرنا على dependency injection. اليوم نهضروا شنو هو ال cloud، حيت هاد les notions، هاد les concepts كاملين sont importants، مهمين في ال microservices. Okay، شنو هو ال cloud؟ ال cloud نعطيكم، كاين ال cloud وكاين serveur interne، d'accord؟ كاين جوج حوايج. ال cloud هو un serveur externe و الضد ديالو هو serveur interne. تلقى شحال هادي كتلقى كل شركة عندها un serveur interne ديالها، كتلقى عندهم plusieurs ordi ولا plusieurs PC، عندهم des capacités ديال ال calcul، je sais pas، ال processeur، la RAM طالعين، d'accord؟ Par exemple، انا فين كنت في واحد stage في الرباط، كان عندنا، كانوا les développeurs تيخدموا في واحد les، comment dire، les ordis ديالهم، تيديفلوبو في PC ديالهم، وكاينه واحد ال chambre فيها واحد ال PC اللي ديك الوقيته كانوا تيقولوا لنا PC زعما مجهد وداكشي، donc كيلعب الدور تاع ال serveur. Okay، donc الدراري، donc قلنا لكم la notion ديال ال cloud هو serveur externe وديال donc ال serveur interne. Okay، نعطيكم الفرق دابا بيناتهم. ال cloud بحال ال car، d'accord؟ وال serveur interne بحال الطوموبيل. دابا انت الا غادي من رباط لكازا ومبغيتيش تخسر فلوس بزاف، غتمشي في ال car، ما غتمشيش في الطوموبيل، d'accord؟ الا مشيتي في الطوموبيل غتمشي بوحدك وغتخسر فلوس اكثر، ولا مشيتي في ال car غادي تخسر فلوس قل ولكن غتمشي مع الناس بزاف. Donc هذه هي la différence. ال cloud بحال هو واحد فهمتي serveur كبير، d'accord؟ والناس يحطوا فيه des projets ديالهم، تياخذوا واحد ال partie ديالهم، d'accord؟ وماشي مشكل الا كانوا الناس اخرين حتى هما تياخذوا في نفس ال serveur، حيت bon، حيت par exemple نعطيك les exemples ديال des clouds بحال AWS اللي هو Amazon Web Service، وكاين Google Cloud، وكاين également المعروفين كاين Azure، d'accord؟ Donc كما قلت لكم، القضية كاملة على المصاريف اللي غتخسر. كاين الناس par exemple اللي ملعقين واللي عندهم احتياجات خاصه، تيبقى في الطوموبيل ديالو، donc تيبقى comment dire، تيبقى بال serveur interne ديالو، d'accord؟ هذا هو الفرق. ولكن دابا مع ال cloud ولا plutôt très sécurisé، ولا تيقدم بزاف الحوايج، بزاف les avantages، حتى les grandes entreprises اللي عندهم العاقه donc باش يديروا des serveurs internes، حتى هما ولاو تيمشيو لل cloud directement، حيت بحال تقول دابا شحال هادي كنتي غتمشي من الرباط لطنجه، في بلاصة ما تمشي في الطوموبيل باش ما تخسرش فلوس بزاف، كتمشي في ال car، d'accord؟ ولكن جات واحد القضيه، جات TGV، نقولوا مع TGV نقولوا ولا رخيص، نقولوا رخيص ولا غير ب 50 درهم، donc بلاصة تمشي في الطوموبيل غتمشي في TGV، حيت ولا سرع كاع من الطوموبيل و même temps رخيص، d'accord؟ Donc هذا هو ال plan، هذا هو ال plan ديال ال cloud. ال cloud معروف بحال par exemple بحال نقولوا Gmail. Gmail، donc حنا تنستعملوا des clouds في حياتنا اليوميه. Par exemple Gmail، par exemple les messages، les mails تنحطوهم، ما مستوكيش ديك ال data، ما مستوكيش في ال PC عندنا، مستوكيا في ال cloud ديال Gmail، d'accord؟ Donc هذا هو ال plan ديال ال cloud. نقدر نقول لكم حاجة اخرى عليه؟ Donc à part ال cost اللي رخيص. Security حتى هي le fait عرفتي la maintenance، par exemple الا وقع لك شي مشكل في ال serveur interne ديالك، خصك تجيب الناس اللي غادي يصاوبوه ليك، خصك الوقت باش تصاوبو، ما الى ذلك، d'accord؟ Par exemple, mais sinon في ال cloud كلشي تيتكلفوا به ال providers، d'accord؟ Donc ال provider soit Amazon Web Services ولا comment dire Google Cloud، هما اللي كيتكلفوا ب tout ce qui est maintenance، يوقع لك شي problème ولا شي حاجه بحال هكا، صافي؟ OK الدراري، donc غادي نكملوا ال schéma تاعنا. Donc عندنا ال cloud، وهنا par exemple عندنا service provider. Par exemple بغينا un service، par exemple بغينا Gmail، donc كيمشي هو هذا par exemple. وهنا عندنا des machines clientes اللي هما انت وانت وانت وانا، وقال لك حياة دبانة في البطانة كما قالوها ناس الغيوان، عايشين حياة سوا. الدراري، انا الاغنية تاعي الاخر تاع نحلة الشامة. Bon الدراري، انا بديت ندير سوا. الدراري، donc هادشي اللي بغيت نشرح لكم في هاد الفيديو. الا عجبكم حطوا لي des likes وحطوا لي des j'aime وتابوناو، وقولوا لي الا كانت ناقصه شي لعيبه في ما كنتوش كتشوفوا هادشي مزيان، الا بغيتوني نزيد نقاد شي حاجه، راه غادي ناخذ matériel باش يبان داكشي مزيان. المهم لحد الان، المهم بالنسبه لي هو plutôt ال côté pédagogique، واش كيوصل لكم ال message وما كيوصلكمش. اما هادشي راه مع الوقت الانسان غيبدل ال matériel شي حاجه ما احسن، وغادي تشوفوا donc طريقه احسن. هادشي اللي كندير هنا. المهم الدراري، اهم حاجه واش كنوصل لكم ال message. الى ال message كتوصل لكم، حطوا لي des commentaires وتابونا وحطوا des j'aime. Peace الدراري، تهلاو.